شوفوا الكتبه قداش تنديرها باش غير كنتمنى غير يبقى يبان لكم. ما تنساوش تشوفوا الفيديو حتى الاخر، حطيت لكم بعض النصائح غادي تنفعكم بزاف. Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. بزاف منكم اللي قالوا لي نخدموا الجورنال، وكيف ما العاده اليوم غادي نخدموه بطريقه بسيطه باش كلشي ان شاء الله يفهم. اول حاجه غنبداو بها في الجورنال هي لا ديفينيسيون، حيت غالبا كيتحطوا بحال هاد لي ديفينيسيون ديال لي دوكومون كونطابل، كو سا سوا لو بيلون ولا جورنال ولا سي بي سي، غرو ليفر، لا بالانس، bulletin de paie, etc. Pour le journal, on va commencer par la définition. Alors, le journal, c'est un document comptable qui se présente sous forme d'un registre. Il enregistre toutes les opérations effectuées par l'entreprise, jour par jour. C'est-à-dire, le journal, l'entreprise enregistre toutes les opérations du jour dans le journal, jour par jour. Il contient la date de l'opération, l'intitulé et le code de compte, هما هادو هاد لي كونت، لي كونت كريدي او ديبي. هنا كيكون كونت ديبي وهنا عندنا كونت كريدي. لو مونطون دو لوبيراسيون، لو مونطون اللي كيكون هنا نقدروا نلقاو مونطون بالدرهم ولا مونطون بالاورو ولا مونطون، يعني سولون شاك انتربريز. يعني حنا هنا في المغرب ضروري غادي يكون عندنا مونطون بالدرهم. باش نكملوا غادي ندوزو لواحد الاكزرسيس باش تفهموا مزيان. كيف ما كتشوفوا اختاريت لكم هاد الاكزرسيس هذا باش نخدموه، يمكن لكم تصوروه اولا تكتبوه باش تخدموا معايا. كيف ما كتشوفوا اختاريت لكم هاد ليكزامبل باش اننا نخدموه، يمكن لكم تصوروه ولا تكتبوه باش نقدروا نخدموه مجموعين. pour l'exercice عندنا اول حاجه je retire 2000 dirhams de la banque pour alimenter la caisse. يعني خدينا 2000 درهم من لا بنك pour alimenter la caisse، يعني باش ندعمو ولا نغديو لا كيس. لا كيس هنا فهاد ليكزرسيس هذا لا كيس دخلوا الفلوس، دخلنا ليه واحد المونطو، يعني غادي يكون في الديبي، يعني دخلنا يكون في الديبي، خرجنا الفلوس خرجناهم من لا بنك. لا بنك هنا غتكون عندنا في الكريدي. واضح؟ pour la deuxième exercice, j'achète du mobilier payé en espèces pour 6000 dirhams. هنا اشنو درنا؟ شرينا دي زيموبيليي بيي، شريناهم اسبيس بور 6000 درهم. هنا خدينا لاشا ديما كتكون في الديبي، لاشا ديما في الديبي، ولا فونت ديما كيكون في الكريدي. هنا عندنا لاشا دي موبيليزاسيون عندنا في الديبي لاننا دخلنا لي موبيليزاسيون ب 6000 درهم وخديناهم، يعني درنا لاشا باغ اسبيس اون اسبيس. يعني هنا اسبيس عندنا لاكيس، خرجنا فلوس من لاكيس باش ناخذوا لي موبيليزاسيون. كنظن بلي واضح. pour la troisième exemple, j'achète des marchandises à crédit pour 15000 dirhams. هنا كما قلنا شنو قلنا pour l'achat ديما كيكون في الديبي، درنا انغوجيستريناه في الديبي pour un montant de 15000 dirhams. وهنايا باش شرينا اكريدي يعني لا بنك، ديما اكريدي ولا بارشيك كتعني حاجه وحده، كتعني لا بنك. هنا درنا لا بنك في الديبي في الكريدي باردون لان خرجنا منها الفلوس. يعني ديما البرانسيپ ديال هذا الجورنال
حاجه اللي تندخلوها لونتربريز، اي حاجه دخلناها لونتربريز كنحطوها في الديبي، اي حاجه خرجناها من لونتربريز كنحطوها في الكريدي. يعني ديما هذا هو المبدا ديال الجورنال. هنا في pour la quatrième exercice. Pour la quatrième exercice, je vends des marchandises 12 000 dirhams. هذه ضروري خاصكم تشوفوها معايا. عندنا هنا je vends des marchandises à 12 000 dirhams réglés. réglé 1 sur 3 en espèces. يعني غنشدو ديك 12 000 درهم غنضربوها في واحد ونقسموها على 3 ونحطوها في لاكيس. وعندنا 1 sur 3 par chèque. يعني غنشدو ديك 12 000 درهم غنضربوها في واحد نقسموها على 3 وداك المونطو اللي خرجنا نحطوه في لا بنك باغ شيك ولا اكريدي. يعني سي لا ميم شوز كما قلت لكم قبيله كتعني لا بنك. لو ريست اكريدي يعني غادي نجمعوا داك المونطو اللي خرجنا في اسبيس زائد المونطو اللي خرجنا في لا بنك. الطوطال ديالهم غنقصوه يعني غنشدو 12 000 درهم نقصوها من هاد الطوطال هذا، وهذاك هو لو ريست اللي كيبقى لينا نحطوه حتى هو في الديبي. لا فونت كما قلنا كتكون في الكريدي، يعني غنحطوا لو مونطون ديالها طوطال في الكريدي. وهنا في الجورنال لا كيس كتساوي لينا 300 درهم، لا بنك 300 درهم اي اكريدي هنا. وما تنساوش الدراري تاخذوا هاد لي كونط هادو بعين الاعتبار، ربما يطيحوا لكم في شي اكزامان ولا شي حاجه. تعرفوا كل كونط فين كنحطوه. بحال مثلا بالنسبه للفون كوميرسيال كيكون في الديبي. لي ماتيريال لاشا ديال نيمبورط كيل ماتيريال دو بيرو، ماتيريال دو ترونسبور، كلشي هادو كنديروهم في الديبي. بالنسبه لا فونت كما قلنا كتكون في الكريدي، لاشا في الديبي. لي ريغلومون توت لي ريغلومون كيكونوا عندنا في الديبي. لا فارياسيون دو ستوك هذه اصلا تخدم بوحدها، كاين عندها واحد القاعده كنخدموها كنديروها باش نخرجوا لا فارياسيون دو ستوك من بعد نديرها معكم. عندنا فارياسيون دو ستوك كتكون في الديبي و ستوك مارشانديز في الكريدي، وكنديروا لانياسيون دو ستوك انيسيال دو مارشانديز. ابري عندنا ايضا كرياسيون دو لا سوسيتي في الديبي، لي ريغلومون لويي في الديبي، فيرسمون ماروك تيليكوم في الديبي، achat non stocké في الديبي، les achats des ordinateurs ديبي، règlement fournisseur في الديبي، achat de produits d'entretien. يعني فيما تسمعوا achat كما قلت لكم في الديبي. عندنا هنا achat de produits d'entretien، achat ديال revenu، achat دين d'un mobilier، كلشي في الديبي. عندنا سالير في الديبي، لومبرانت الديبي، فارياسيون دو ستوك في الديبي. والباقي في الكريدي يعني اغلبيه تلقاو غير لاكيس لا بنك. هنا عندنا كابيتال عندنا في الكريدي، لي فورنيسور كريدي. الا كان عندنا ريغلومون فورنيسور كيكون في الديبي، ولكن الا عندنا كريدي فورنيسور كيكون في كريدي. فونت دو مارشانديز كيف ما قلنا في كريدي. المهم سيتو، كنتمنى يكون هذا الفيديو يعجبكم. غير هاد لي كونط هادو تيتحطوا شويه بزاف في الجورنال، خذوهم كتبوهم غير قراوهم، ما ربما يطيحوا بين يديكم وتعرفوا فين تحطوهم. هنا كنكون وصلنا لنهايه الفيديو.
كنتمنى الفيديو يعجبكم. الا عندكم شي اقتراحات ما تنسوش تخلوهم ليا في لي كومونتير. ديروا لايك باش تشجعوني ندير لكم فيديوهات اخرين، وبالتوفيق للجميع.